السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم السبت، اليوم 11 رمضان. أهم فقرة بالسقف الوزن، من أهم المراحل. من أنشر مقطع وأقول أخذ وزن يقولوا لي ما يحتاج، هو موزن بعد ما يحتاج، ليش تاخذ وزن مرة ثانية؟ وليش بعد ما تنزل حديد هم تاخذ وزن مرة ثالثة؟ روح شوف باع وراي، أنا ماخذ وزن ومنطي وزن ومكمل ومشتغل على الوزن ووزنه دقيق، بس تحدث بأثناء القبان، بأثناء الديق، بأثناء ما تخلي جقاتك وانت ما تدري. امور دنيا هواي لازم يطلع. هسه قد هسه قاعد يطلع بي سنتيم وكو نص سنتيم وكو 3/4 وكو سنتيم وربع قاعد يطلع. فمن اهم المراحل ضروري جدا كون تسوي وزن السقف. شوف صديق المشاهد، راح اراويك الوزن هسه شلونه. باوع شوف هسه انا هاي البيتشه بعدني ما ماخذها، هذيك اللي من هناك البيتشه هاي طلعت. شوف شلون مبينه صاعده نازله. هاي شلون يقومون يشتغلون من هذا الجسر، من يدق الجسر النجار يقوم ياخذ قبال من هذا على هاي، لا يخليها صاعده لا يخليها نازله. فاحنا هسه اشيكن وبعد نزول احمال الحديد. شوف صديق المشاهد، اهم انزله وكون اصفره يطلع عندي 100%. شوف صديق المشاهد، عندنا كان فروقات بهذا الركن تقريبا 1.5 سنتيم نزلنا. البيشه من الامام كانت نازله يعني بالجقات رفعناها تقريبا سنتيم 3/4 سنتيم. هذا المطبخ كله ما بشي ما عدا بس هذا الركن صاعد نزلناه. هاي الغرفه الاخيره ما بيها كل مشكله، الاستقبال ما بيه مشكله، فقط عندنا هناك ذاك الركن سويناه. وحاليا كملت اوزان بقى فقط البيشه قاعد انزل بيس. لو تشوف البيشه شلون تلاحظ هسه منها. شوف يا صديقي المشاهد، بعد ما ادري اتمنى واضحه او مو واضحه. شوف شلون صاعده شويه. ذاك الركن شوفه هسه احنا اللي قاعد ننزل بيه. شوفه من ركن الاستقبال لركن البيشه، من ركن الصاله اللي من هناك ركن البيشه، وهكذا. فقط عندي طلعت ذيك البيشه صاعده بها صعود يعني كون تنزل. الجهاز الليفل لازم تخليه على مكان ثابت، يعني هذا المكان عندك ثابت كون. شوف شلون حاطه، يعني مخليه بالثقب مالت الحيطان. شوف شلون ثابت يعني ما يتحرك نهائيا. شوف صديق المشاهد، اضافه بقفل هو يتقفل بحيث ما يتحرك ويتقرب الاوزان. وعندك هاي الفقاعه خليها اراويك اياها، لازم مثل القبان مثل القبان. شوف هاي الفقاعه الموجوده، هاي تكون الفقاعه تصير بالنص مثل القبان. وان شاء الله هذا راح يتصفر باذن الله تعالى. اتمنى وصلت المعلومه. وهواي ناس من انشر وزن واكمل واقول يقول لي ما يحتاج بعد، انت موزن ومكمل. يا صديق المشاهد، انا اوزن قبل ما اشتغل خشب، ومن اكمل نجاره. شوف السقف كله هذا من اكمل نجاره فرد مره هم ارجع اوزنه مره ثانيه. ورا ما اكمل تسليح واخلص على اخر مرحله من التسليح اوزنه مره ثالثه، اشيكه صاعد نازل تمام. هاي كل تفاصيل النجاره بالنسبه للوزن. وجزاكم الله الف خير، ورحم الله من عمل عملا فاتقنه. وهذا عملنا اللي قاعد تشوفونه. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى. كان هذا محدثكم عمار التميمي، في امان الله.